في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم من جميع الخطايا والذنوب ونتوب إليك. اللهم ارحمنا إذا جاء ملك الموت لقبض أرواحنا، ثبتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ارحمنا إذا حملونا على الأكتاف، اللهم ارحمنا إذا أدخلونا في المقابر، اللهم ارحمنا إذا وضع الصراط فوق جهنم، نجنا منه ظالمين سالمين يا رب العالمين، يا إله العالمين والآخرين، وجامع الناس لميقات يوم الدين، من ندعو وأنت الرب المعبود، ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود. نسألك يا ربنا أن تغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، وتقبل حجنا وعمرتنا وعبادتنا، وردنا إلى أهلنا سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا باسط الرزق، يا دائم النعم، يا كثير الخيرات، يا مجيب الدعوات، يا رب الأراضين والسماوات، اللهم ادفع عنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله، اللهم ادفع عنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. سبحان الخالق الأبد، سبحان الخالق الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان من رفع السماء بغير عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من لا ينسى أبدا، سبحان الذي يعرفني ولا ينساني، ويرزقني ويعرف مكاني، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله بيده مفاتيح الفرج، يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجعنا إذ انقطعت الأسباب، وحين بيننا وبين الأهل والأحباب. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله، إلهنا ربنا الملوك، الملوك أغلقت أبوابها وبابك مفتوح للسائل والمحروم، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، يا من كان أمره إذا قال لشيء كن فيكون. اللهم تقبل حجنا يا رب العالمين، اللهم تقبل حجنا يا رب العالمين، اللهم اهدي أولادنا وارحم أمهاتنا
أمواتنا وجميع أموات المسلمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.